السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف أصبحتم يا أبنائي؟ أصبحنا على نعمة الإسلام والحمد لله. هل سجلت الحضور يا أيها المراقب؟ نعم، سجلت الحضور يا معلمنا. هل حضر الجميع؟ نعم، حضر الجميع إلا 3 طلاب. من هم؟ هل تعرف لم غابوا؟ أما رشيد فهو مريض واشتد وعكه. عجل الله بشفائه. وماذا عن الثاني؟ أما عبد الجبار والريحان فقد دعيا لحفلة الزفاف. لا تسمح لهما بالدخول في الصف حتى يستأذن المدير. سمعا وطاعة يا معلمنا. الطلاب الذين غابوا أمس عليهم أن يقوموا. ها هم الطلاب الغائبون قد قاموا. إيه، ماذا عندك يا ريحان؟ لماذا غبت أمس؟ استأذنتك يا معلم قبل الذهاب فأذنت لي. وأنت يا عبد الجبار، ما عذرك؟ لماذا تأخرت؟ فقد أصابتني اضطرابات معوية فتأخرت بسببها. وأنت يا نراخان، لم لم تحضر أمس؟ أصبت بالحمى الشديدة وكدت أن أهلك بمها. سبحان الله، وكيف نجوت منها؟ الحمد لله، نجوت بفضل الله تعالى بعدما رجعت الطبيب وتناولت الدواء والأقراص. ماذا عندك يا افتخار؟ لماذا غبت أمس بعد المغرب؟ ما كان أحد في البيت حتى يوصلني إلى المدرسة. لقد تعبت من كثرة غيابكم. أعدك بأننا لا نتأخر ولا نغيب عن الدرس بعد اليوم. عليكم أن تواظبوا على الدوام. حاضر يا معلمنا.